حبس حبس، معليش نعاودو. عاود خويا، c'est bon حبس. هذا السيلندر اللي ضعيف، ضعيف bien sûr. ها هو القطر تاع الماء في la bougie. نعم شتا la bougie تعطيك الخبر. يعطيك الصحة. حنا نزيدو نكونفيرميو ب test compression، نعرفو اذا وال compression كي درت واش بان لك؟ huit. ها شحال لازم يكون هو؟ 12 14. تسمع ناقصه شوية. هو ناقص. حفظ. هذا مليح mais منقدرش نحكمو parce que الحالة ضيقة، وهاي la bougie تاعو بيضاء. كيف السي حكيم؟ ها؟ جاك شلون؟ دوك شوية نجي. اضرب. C'est bon c'est bon. Même هذا مليح. شوف. انا كي ديماريت كان هنا، بالك كان هنا. 40 دقيقة من اللي قاريت وقفت احنا دوك قبل خبت شوية هنا. هاي حاجة joint culasse. Bon خونا كيما تستينا la compression تاع ال moteur، ال cylindre un مليح، ال deuxième ناقصة شوية. ناقص. هنايا عندك joint culasse، ما soupape ما segment، malgré les trois chambres الاخرين كاع compression تاعهم مليحة. Bien sûr. تا دوكا هنايا joint culasse نلقاوه مسوطي بين la cylindrée. فهمتني؟ سما الماء او يروح لك la cylindrée يخرج في l'échappement، على بها les dérivés تاعك راهم يتنفخوا. لو كان ما عندكش هنا les dérivés يتنفخوا ويرفولي ونلقاو chambre ناقصه ولا زوج، انا تقدر soupape تقدر segment، ça dépend علاش راهي ناقصه la compression تاعها. هذا ما كان. سما la compression تاع la cylindre هادي تروح la cylindre 1. فهمتك. هذا ما كان. والله يصلح لك ان شاء الله. ان شاء الله. بارك الله فيك. فيك.